السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم شوفوا معايا هاد الشفار هذا، شدوه سارق تليفون، شكي ولا تيبكي ولا باغي يعطي تليفونو. المهم غتبعوا معايا الفيديو ديال الدري هذا ونوريكم بعض السرقات اخرين. راه وليت كنبغي نكثر من الفيديوهات هذه باش الناس تحضي راسها. كل مرة كنبغي ندير فيديو في بعض السرقات اللي هما مختلفين باش الانسان يحضي راسو من اي حاجة. المهم تبعوا معايا الفيديو الخوت. الله يضحك على الدنيا والروج ما تيسكرش اصاحبي، انت ما غادي تفليبي فينا صاحبي، انت كتشربها في الروج قول لي سكران الله يهديك. سي واحد مقود فريو وقف عليه. عاود راه ما يقدش يوقف عليه. اخر مرة، اخر مرة. عاود المرة الجاية وحنا معاك. والله ما نبقى نعاود الخو، عاود والله. والله ما نبقى نعاود. دبرتي على وليدي. نبقى نعيط مع دارنا هادي وتشوفها، والله ما نبقى نعاود. والله العظيم الا عاود هادي وتشوف. الا لقيتي مع الفحوله والرجال غير عاود. تشوف، والله ما نبقى نعاود. عرفتك والله ما دار معاك والو، انا ملي شك كتجري عرفتك باقي انا، والله لا عرفتك باقي انا. الحاج كون ما غوتيوش ما يعرفوش دار. شريف اسمك الله. الله يرحم الوالدين، والله ما نبقى نعاود. ما غتعاودش. والله ما نبقى نعاود. قولي سمحي لي. تليفوني عطيتوني. لا وهنا التليفون عطيتي لي انا اللي ما عطيتي لي، ماشي هي حيتي لا. عرفتي ويدي التليفون ديالي خذوه جاو. في الدم وانا نتبعو انا حساب عرفت هي مضمونه. التليفون ديالي خذوه، ما بغيت والو انايا. الله يسمحوا لي، الله يرحم لكم الوالدين. سمحوا لي، الله يرحم لكم لا لا ما الوالدين. مسموحش والله تعال. انا والله تشوف جيتي عند اكبر واحد كي كافر على الشفاره. انا ضربوا لي امي، حقدت على الشفاره من 2003 وشديت انا ذاك اللي دار لي المشكل لامي كنت ذبحته، وانتم الناس عندي عقده ديال الشفاره. هانتوما الخوت شوفوا معايا هذا تا هو شاد التليفون ديالو، ها هو ما عليه ما بيه، مريح في قهوة. شنو اخر كيتربص عليه؟ راه ديالكم ماما شكون غيدير ليه؟ ها انت بارك في قهوة زعما كاع والو ما غيعطلوش. ديما الانسان يرد البال بحال هاد البلايص يكون بارك في واحد القهوة يرد البال الانسان، والله ريح في القهوة لداخل شكون غيدير ليه؟ شوف كان انا يلاه ما عندكش منين تتبعو. غتشوفوا معايا هذا تا هو، ها هو غيدخل غيتكا على التليفون تن تن زاد والو. هادشي اش غاد. ها انت شوف هاد الجوج ما حملتهمش انايا، جوج السيدة كي غيديروا ليها مسكينة، شكون غيوليو لايحينا في الارض، يوليو لايحينا في الارض مكرفصينا بحال هكداك. شوف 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 والو غتبغي تا هي والو، في الاخر غيشوف كي غيديروا لها الطيحه. شوف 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 وما تيحصلوش يوليو يبكيو. لا شوف شو مسكينه بحال ما عندهم لا مواتهم لا خواتاتهم لا والو. شوف مسكينه على من الله جاية من الخدمة ولا. شوف نشوف نعلم الله اش الدولة. اصحاب السيارات ولاو تردوا البال، ما تبقاوش تخليو حوايجكم في الطوموبيل بحال هكا ولا شي sac ولا شي حاجة. راه تيدوز الشفار كتبان ليه شي حاجة صافي راه تيقنع لها. شوف اش غيدير، شكون غيدير. شوف ها شوف فرقع هذيك من اللور تما، شوف ال sac كي غيدير ليه. ها ولاو تردوا البال الخوت، راه هادشي والله العظيم الا زعما راه شوف. نعم وهذه سرقه من نوع اخر. شوف الراجل راه مع المراة ومع البنت، ها هو ضرب على التليفون نما لهم راه اش كي دارت لها، هي غتمشي تهز التليفون. لا شوف تيسرقوا بالبنات ولا بالولاد الصغار. موالين التليفونات ردوا البال. شوف راه الاخر غفل، راه واخا شي يدو تما، ها هو جبد البياسه بغا عاوتاني يشوف صاحبات لي، ها هو تيشوف التليفون شكون غيدير، غيديرو في جيب صاحبو، غيديرو في جيب صاحبو، هادشي دارو في الجيب ديالو باش واخا يتقلب ما يلقاو عنده هو والو، هو راه دايرها هو وياه. ردوا البال موالين التليفونات، ردوا البال. راه هو هذا، الله يقرب له باين عليه. هانتوما شوفوا معايا الخوت، هاد الشفار حتى هو ها هو هيتم غادي طالع، ولكن هذا غيعيقوا به، غيقرقبوا عليه. هذا شحال من واحد غيطلع ليه، شوف شحال من واحد غيشدو. هذا حتى هو سارق تليفون، شوف شحال من واحد غيشدو. شوف شحال من واحد غيطلع ليه حتى هو هذا، غيهبطوه هو هذاك، غيهبطوه مزيان. ها الاول غيبان دابا، ها تا الاول، ها الثاني. هادو الافارقة طالعين ليه، الافارقة ما معاهمش اللعب. ها الثالث سير، مازال الخير. ها الرابع، شوف لي كيفاش غيهبطوه. ها الرابع مازال غيزيد يطلع الناس. عرفتي شناهي الشفار بحال هكا يسلت ويحصل بحال هكا في جيت سطاح ولا شي حاجة ما عندوش منين يهرب، مشكلة. زيد على الاخر تا هو طالع جاهل هذا. او شي واحد تا واحد الباب هنايا، هذا هو اللي عنده الكاميرا ديال اللي كتشوف تما واقيلا. 100% هو الكاميرا كتشوف في الدروج الاخرين. ها الاخر تا هو جاي طالع، ها الاخر هذا زعما زيد. شوف ليا كي غينزلوه، عرفتي مشاو طاحوا عليك الافارقة بحال هكا. نتوما عارفين الافارقة صحاح. غينزلوه واحد النزله ديال بنادم ملي تيحصل تيبدا يبكي ويبدا بكي المرة الاولى قبل ما تسرق. الشفار ماشي رحموش الانسان، الشفار والو. شوف كما هبطين ودايرين ليه، شوف كما هبطين ودايرين ليه. هادشي غير اللي ما غيبانش في الكاميرا، ما يعلم الله غيدكدكوه. الكاميرات بالزوينين، اما دا عاقوا بيه كي داروا عاقوا بيه ما عرفتش. المهم الخوت راه كنبغي نكثر لكم من بحال هاد الفيديوهات هادو غير باش الانسان زعما يولي يرد البال. راه شي سارقات كاع ما يطيحوا لك على البال وتصادف معاهم، بحال ديك اللي بارك في القهوة، بحال ديك اللي باركه في الوكالة لداخل، تدخل واحد هز التليفون، مالين التليفونات. كاين شي سارقات يعني زعما الله يستر مع الله يحفظ. لهذا الخوت كندير لكم هاد الفيديوهات على قبل بحال هكذا، داكشي علاش كنكثر من الفيديوهات بحال هادو، حتى من بعد ان شاء الله نشوفوا شي فيديوهات اخرين بشي سرقات اخرين باش الانسان يرد البال. المهم تهلاو ليا في راسكم، اللي ما عمرهم اشترك اول مرة تدخل القناة يخلي شي abonné شي اعجاب. تهلاو ليا في راسكم، تنتلاقاو في شي فيديو جديد.